قلنا شحال عندنا من اليمون هنايا، عندنا من الزيرو لواحد جوج حتى لبي، دونك عندنا بي اليمون، دونك هي بي فوا بروبا دو ا اي زيرو ولا ا اي ان ولا ا اي بي ولا ا اي اي، عندنا تساوي الاحتمالات، دونك هادي بروبا دو ا. وشنا هي بي؟ هي كاردينال ديال ا. وشنا هي بروبا دو ا؟ بروبا دو ا عندنا هي ان سير كاردينال دو اوميغا، دونك غنعوضو هنا، دونك هي ان سير كاردينال دو اوميغا، دونك شحال تساوي هي كاردينال ا كاردينال دو اوميغا، هادي بروبا دو ا. دونك حنا مونطرينا هاديك الخاصية. دابا الحل سابعا الاحتمال الشرطي. الاحتمال الشرطي ديالنا باش يكون اوميغا بي فضاء احتمالي منتهيا، اوميغا بي فضاء احتمالي منتهي، فضاء احتمالي منتهي. علاش منتهيا؟ حيت اوميغا منتهي. اوميغا خدنا باغ اكزومبل ان منتهي، اوميغا منتهي. حيت لا رجعت تشوفو في داكشي اللي درنا في قبيله في البداية، كنا درنا سادسا احتمال على مجموعة منتهية، قلنا اوميغا منتهية، هادشي اللي سميناه فضاء منتهي، فضاء احتمالي منتهي. وشنا هي بي؟ بي هي البروبا، دونك اوميغا البروبا هذا هو الكون، وهي بروبابيلتي فضاء احتمالي منتهيا. و ا و بي حدثين، قلت لكم حدثين، اجي قلت لكم قبيله، قلت لكم بان كنا خدامين في الجبر، في الجبر ا و بي مجموعتين، كنا خدامين في بروبا ا و بي حدثين هما مكتوبهم. قال لك حيت بروبا دو ا ديفيرونت زيرو، تبان لكم بروبا دو ا ديفيرونت زيرو، وعاقلا غنديفيزيو باغ بروبا دو ا، شكو شويه، جو كخوا غنديفيزيو باغ بروبا دو ا. احتمال بي، قال لك احتمال بي علما ان ا محقق، يعني بروبا ديال بي علما ان ا محقق، نكتبو هي بروبا عاوتاني ديال بي ساشون هادي هي بروبا دو ا انتر بي سيغ بروبا دو ا. هذا هو الاحتمال الشرطي، هذا الاحتمال الشرطي، هذا تنحسبوه تنستعملوه باش نحسبو عاوتاني هي بروبا دو ا. شنا هي بروبا دو ا انتر بي ديفيزي باغ بروبا دو بي ساشون حتى هي هاد الميثود، نوتر ميثود باش نحسبو بروبا دو ا. شفنا قبيله الميثود الاولى قلنا بروبا دو ا هي كاردينال ديال ا ولا كاردينال ديال اوميغا، هادي الميثود اللي شفنا قبيله باش نحسبو بروبا دو ا. دابا ها ميثود اخرى حتى هي، نديرو لانترسيكسيون انتر دو زيفينمون ونديرو بروبا دو بي ساشون باش نحسبو بروبا دو ا. مثال شناهي باغ اكزومبل بروبا دو بي ساشون؟ تقول لك هي كتبين لك هنا، قال لك احتمال بي علما ان ا محقق. باغ اكزومبل شي يقول لك السي احسب لي البروبابيلتي باش المغرب السي باغ اكزومبل المغرب يلعب مع كابون، باش المغرب يربح كابون بجوج زيرو، ساشون يعني علما انه في الميطه الاولى رابح بواحد زيرو. ولا يقول لك عاوتاني باغ اكزومبل احسب لي البروبابيلتي باش باغ اكزومبل انا يجيني الجوع، ساشون يعني علما انا يلا كلت. ولا يقولك يحسب لي البروبابيلتي باش نشد الباك علما بانني يجي في الجهوي يجي باغ اكزومبل 5. هذه هي تقول علما بانني علما انني باغ اكزومبل جايب شي حاجه، دونك علما يعني ساشون هذاك محقق، ساشون محقق. دونك هذه تحفظ، هذه ما فيها ما ديمونطري فيها، حيت هذه اصلا جايه من واحد لافورميل، جايه واحد لافورميل طويله. لا فورمي طويله شنو يعني؟ عندنا بزاف ديال لي زيفينمون، عندنا ا و بي و سي و دي، هي غاديه. حنا دابا هنا خادو لنا دو زيفينمون وسهلوها، حتى خدنا 3 لي زيفينمون غتحمار شويه، 3 4 لي زيفينمون غتبدا غادي في القصر. هما خدو دو زيفينمون، هادي جايه واحد الفورمي كبيره باش ديمونطري هادي شويه بشكل. اصلا دابا تكمل ديمونستراسيون حتى لي زيفينمون كبار كاع، اكزومبل عندي 5 لي زيفينمون ولا 6 صعيبه بزاف. ولكن واحد الرومارك اخرى، شنو هي ديك الرومارك اخرى؟ شنو هي؟ عندنا بروفا دو بي ساشون، قلنا هي بروفا دو ا انتر بي على بروفا دو مزيان. زدنا نسي لا خدنا بروفا دو ا ساشون بي، شنو هي؟ هي غتجينا هي بروفا دو ا انتر بي نديفيزوها على بروفا دو بي افيك شنو؟ افيك la probabilité de P différente de 0. مزيان. pardon. دونك هنا اللي جبدنا بروبا ديال الانترسيكسيون سامبلي بان بروبا ديال ا انتر بي يقال شنو؟ يقال هي بروبا ا
بروفا دو بي ساشون هي عاوتاني خصني نكتبها هنايا هنا نكتبها هنا دونك بروفا دو ان دو بي عاوتاني هي الا جينا خدنا هادي شنو هي بروفا دو بي بروفا دو بي وبروفا دو ا ساشون بي ماشي دونك عندنا دو اكسبرسيون جوج تعابير هذيك الفورمي اللي قلت لكم انا قبيله اللي قلت لكم صعيبه باش ديمونطريوها راه هي هذه هي بروفا تقول لك بروفا دو ا انتر تقول لك بروفا دو ا ان انتر ا دو انتر انتر ا ان تقول لك ايال هاد الاكسبرسيون مجبده ولا هاد الاكسبرسيون حتى هي مجبده دونك راه فيها جمع دونك نتوما عقلوا على حاجه واحده شنو هي عقلوا شنو معنى بروفا دو ا ساشون بي هي بروفا دو ا انتر بي ديفيزي بار بروفا دو بي صافي ساهل ولا العكس ولا بروفا دو بي ساشون ا هي بروفا دو بي ديفيزي بار بروفا دو ا ساهل ماشي شي حاجه ديما فهمت ديمونطر